السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وأمراض معدية. أتشرف بوجودي معكم. موضوعنا النهاردة عن ارتجاع المريء. طبعا الموضوع ده بيؤرق مرضى كثيرين، وفي الواقع ان هو بيصيب حوالي 20% من البشر، ولكن بتختلف العدد، وبيختلف الارتجاع ما بين بلد وبلد حسب النظام الغذائي لكل بلد. في الواقع ان المريء ده بيمتد من البلعوم الى المعدة، وفي الواقع في صمام موجود في الجزء السفلي من المريء. هذا الصمام هو اللي بيتحكم في نزول الطعام من المريء للمعدة وليس العكس، يعني بيمنع ارتداد الطعام من المعدة للمريء. وبالتالي إذا أصيب الشخص دوت بارتجاع المريء أكتر من مرتين في اليوم أو كل يوم، في الحالة دي احنا بنعتبرها حالة مرضية، وبالتالي الشخص ده يحتاج علاج. في الواقع أهم الأعراض حموضة، تجشؤ، غثيان، قيء في بعض الأحيان، وممكن هذا القيء يبقى دموي. وبعض الأحيان المريض بيشعر بأعراض أخرى بتصيب في بعض الأحيان الجهاز التنفسي العلوي، يعني بيصاب هذا المريض بسعال جاف متكرر. في بعض الأحيان بيصاب بحساسية صدر، أو في بعض الأحيان بيصاب بالتهاب في الأذن الوسطى، أو التهاب في الجيوب الأنفية. وفي بعض الأحيان اللثة نفسها بتاعت هذا المريض بتصاب بالتهابات متكررة. وهذا المريض في بعض الأحيان بيلجأ إلى دكتور أخصائي صدرية، أو أخصائي أنف وأذن، أو أخصائي أسنان، لأن في بعض الأحيان المينا بتاعت الأسنان كمان بيحصل فيها نوع من أنواع التآكل. كل هذه الأعراض ناتجة عن التهاب المريء، وفي نفس الوقت ارتجاع المريء. لأن اللي بيحصل بالظبط إن الحامض اللي موجود في المعدة لما بيرتد للمريء، النسيج بتاع المريء غير معد أصلا لهذه الحموضة العالية، وبالتالي بيحصل التهابات في المريء، وبالتالي بيحصل إن الحامض بيتسرب أعلى الصمام، وبالتالي بيحصل نوع من أنواع ارتداد في الحموضة الجزء العلوي للمريء. وفي بعض الأحيان زي ما قلنا بيحصل إصابة للجهاز التنفسي العلوي، أو الأذن الوسطى، أو الجيوب الأنفية، أو في بعض الأحيان بيحصل زي ما قلنا التهابات في اللثة. كل ده نتيجة ارتجاع المريء. طبعا بالنسبة للمريض دهوت، في أسباب أدت إلى ارتجاع المريء. من أهم هذه الأسباب الإفراط في التدخين، أو الإفراط في الكحوليات، أو إن هو بياكل أكلات دسمة، أو السمنة في حد ذاتها، أو تناول القهوة والنسكافيه بكثرة، أو البيبسي أو الكولا بكثرة، أو المخللات والشطة بكثرة. كل هذه الأسباب تؤدي إلى ارتجاع المريء. هذا المريض في بعض الأحيان بياكل وينام مباشرة، ده بيزود من فرصة حدوث ارتجاع المريء. أو زي ما قلنا هذا الشخص بيشرب مشروبات زي الجنزبيل، أو بيشرب النعناع، أو بيشرب مشروبات فيها مثلا زي القرفة. كل هذه المشروبات ساعات بتؤدي إلى ارتخاء في الصمام اللي ما بين المريء والمعدة، وده ممكن يؤدي إلى ارتداد الطعام من المعدة إلى المريء أثناء فترة النوم. هذا المريض احنا بننصحه ان هو لما يجي ياكل ما ينامش مباشرة، لازم على الأقل 3 ساعات بعد الأكل علشان ينام. وبننصحه أيضا إن هو يجزأ الوجبات بتاعته ل4 أو 5 وجبات تكون صغيرة، لأن الوجبات الدسمة الكبيرة من أهم أسباب ارتجاع المريء.
ايضا بننصحه ان هو يقلل من القهوة والنسكافيه والتدخين، ويقلل من البيبسي، وبيقلل من الاكلات الحارة والمتبلة بتوابل زيادة. كل هذه الوجبات بننصحه ان هو يقللها، على اساس ان ده هيساعد كتير في علاج ارتجاع المريء. ايضا بالنسبة لارتجاع المريء في بعض الاحيان بنلجأ للتشخيص عشان نعرف بالظبط أسباب ارتجاع المريء إيه. فبنعمل في بعض الأحيان منظار على المريء والمعدة. في بعض الأحيان بندخل جهاز لقياس الحموضة في المريء. في بعض الأحيان بندخل جهاز لقياس الضغط في المريء. كل هذه ال الاشياء اللي هي اساسا بتساعدني في تشخيص حالة المريض، وفي تشخيص درجة الخطورة بتاعة حالة ارتجاع المريء. لان في بعض الاحيان بنلاقي ان من اهم اسباب ارتجاع المريء ان المريء الجزء السفلي بتاعه تحول النسيج بتاعه من النسيج الطبيعي لنسيج مشابه للمعدة، وبنسمي هذه الحالة برد. وفي بعض الأحيان بنلاقي أورام سرطانية في المريء. طبعا كل هذه الأسباب بتتشخص، وبنعرف بالظبط سبب ارتجاع المريء إيه، وده بيساعدني في العلاج بتاع المريض. طيب بالنسبة لعلاج المريض، طبعا بننصحه بأن هو يبتعد عن الأكلات اللي هي بتسبب أو بتساعد على ارتجاع المريء. أيضا بنقلل القهوة والنسكافيه، وبننصحه أن هو يبقى فيه وقت كافي ما بين النوم وما بين الأكل. وبنقلل عدد بنخلي الوجبات أقصر، يعني 4 أو 5 وجبات، وتكون كميتها قليلة. ايضا في بعض العلاجات اللي احنا بنديها للمريض بتساعد على ان هو يشفى من ارتجاع المريء. على رأسها طبعا اللي هي ادوية الحموضة وادوية البروتون بامب انهبيتورز زي الاوميبرازول، والاتش 2 بلوكر زي الزنتاك. كل هذه الادوية بتساعد على ان ارتجاع المريء يتحسن ويشفى. طبعا في دور للجراحة، ولكن دورها يعتبر في الحالات اللي هي ما بتتحسنش لما المريض يتبع الأساليب الصحية الغذائية ويقلل الوزن بتاعه، أو ما بيتحسنش نتيجة الأدوية العلاجية. بالتالي في بعض الأحيان اللي هي الحالات الشديدة بنلجأ إلى الجراحة. والجراحة الآن أصبحت أسهل وأيسر من زمان. بنحاول بقدر الإمكان نخلي الصمام اللي ما بين المريء والمعدة يحبق بزيادة، على أساس أنه هو يتحكم في مرور الطعام من أعلى لأسفل، وليس ارتداد الطعام من أسفل إلى أعلى. يعني بيسمح بمرور الطعام من المريء للمعدة وليس العكس. أرجو أن احنا نكون استفدنا من هذا الفيديو. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.